طريق الزوق تسكرت. وين صرنا؟ ما عادش في زلم تنزل بقى بالطريق، كل واحد بيجي بخبر خبرية. كم شهيد بدكم يموتوا كل شباب طرابلس لحدا ينهز بقى؟ تعبئة تعبئة وكورونا، الاوتوستراد مفول. جيش مش شاطر غير على الشعب، جيش محله على الحدود يحمي التهريب اللي عم بيصير. سنة و4 أشهر اكلين خرا ومتحملين حتى العالم. غلط اعتبار الله على الري نفكر بالطريق. تضامنا مع اهل طرابلس. افتراض جوني تسكر تضامنا مع اهل طرابلس. قلت لك يا شمشون ما حتولع. ايه حبيبي تفضل. هلا هلا تفضل برون. ايه؟ معلش تفضل برون عكس السير. معقول نفتح على الطريق لانه واحد بده يقطع يا خيي.